انا اليوم فيقت الشباب كلهم بكير يلي عم يشتغلوا معنا، قلت لهم في مفاجاة على ال TV، بس هن ما عارفين شو هي المفاجاه. الحقيقة انا مزبوط عم مثلهم هلا، بس انا جبت صورتهم كلياتهم يلي عم يشتغلوا معي، عم يشتغلوا معي لقوني، ما بعرف اذا طالعه تطلع بالكاميرا هيك لحتى اذا بدنا نسميهم وننسى حدا، حتى ما نقدر ننسى حدا. رح عم نشوفها، عم نشوفها هي هلا مبينة على الكاميرا. هلا اذا بتلاحظي في ورا جوا راس روس مطرطره، لانه مش كلهم طالعين بالصورة، وفي كمان اللي عم بصور اللي مش طالعه بالصورة اللي هي ساره. فكلهم هول فريق طويل عريض عم يشتغل فعلا مؤمن بالرئيس الشهيد، وبيرفض انه تموت الذكرى، لانه صاحب انطباعاته وين ما نروح بالبلد في انطباعات لهم على الناس على الكذا، يعني منا شغله هيك بتمرق.